رسالة لكل النسوان اللي عم تتخرين على جوازها، هي اخرتكم. تضحك بالصف وبدها تمزح مع الطلاب وبدها تمزح مع الشباب وبدها وصارت تفهم كلمة ميرسي. Thank you.